باقي شي غير صباح خير. جاني قال لي راه وصلت سرقه وكان البارح خلونا عارف برشا فازيت قال صاروا في سويني هاتي كل مرة تسمع حديثة يسر شو صدفة بعد 5 سنين دور افتحك كذب عليك داري يقولك حب راه بعد العرس بالرسمي العلاقة معك فمجد مش رجل كل رافة الدنيا دي يا أصلاً لما تشتاق في الرجال مالك ايش تعمل نتفقد فيك توا الانستغرام وفيسبوك وواتساب ودنيا عالم اخر معناها تحلين ومتوج اشتغل ثبت اخبار نعمل توم